بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما كملنا موضوع الدايجستيف سيستم، اليوم نبلش بالريسبيراتوري سيستم اللي هو الجهاز التنفسي. أول موضوع ناخذه الكف، يعني القحة. زين، هي القحة شلون تصير؟ أغلبكم صاير عنده قحة لكن ما يعرف هي شلون تصير أصلا. تعال أفهمكم. شوف اخوان، هسه هاي عندنا القصبات الهوائية، هاي القصبات الهوائية، وهنا عندنا الرئتين، هاي الرئة الأولى وهاي الرئة الثانية. الرئتين بالإنجليزي اسمها اللانكس. فشوف اخوان، اكو أماكن عندنا بالقصبات الهوائية ذن باللون الأحمر، هاي أماكن بالقصبات الهوائية. ذن الأماكن اسمهن كف ريسبتور. واضح؟ إذا صار التهاب مثلا بسبب فيروس، أو إذا صار تهيج مثلا بسبب غبار أو بسبب دخان سيجارة، واضح؟ ذن الكف ريسبتور، ذن الأماكن راح يتحفزن أو يتنشطن. من يتنشطن؟ راح يدزن إشارة وين؟ للدماغ. وين بالدماغ؟ هذا الدماغ بالضبط اكو مكان اسمه كف سنتر. هذا المكان من تجي هاي الإشارة راح يستلم هاي الإشارة ويدز إيعاز. وين يدز إيعاز؟ يدز إيعاز العضلات الصدر والبطن، يدز إيعاز العضلات الحجاب الحاجز، يدز إيعاز العضلات الحنجرة. ذن العضلات من يجيهن إيعاز راح يتقلصن فتطلع القحة اللي هي الكف. فتصير أنت عندك هي هاي القحة كلها بسبب هاي الميكانيكية. أعيدها اخوان، عندكم أماكن بالقصبات الهوائية، ذن الأماكن اسمهن كف سنتر. إذا صار عند المريض التهاب أو إذا صار عنده تهيج، مثلا استنشق غبار أو استنشق دخان، ذن الريسبتورات راح يتحفزن. من يتحفزن؟ راح يدزن إشارة للكف سنتر اللي هو بالدماغ. هذا الكف سنتر راح يستلم الإشارة وينطي إيعاز. المن ينطي إيعاز؟ العضلات الصدر والبطن، العضلات الحجاب الحاجز، العضلات الحنجرة. ذن العضلات من يجيهن إيعاز يتقلصن فتطلع القحة. واضح؟ فيسوي المريض كله بسبب هاي الميكانيكية. حلو. زين، يقول لك يابا ترى عندنا القحة نوعين، اكو اكيوت قحة حادة واكو كرونيك قحة مزمنة. زين، شلون اميز بيناتهم؟ قال لك اذا القحة less than 3 week، اقل من 3 اسابيع، هاي قحة حادة. واذا القحة longer than 3 week، اكثر من 3 اسابيع، هاي قحة كرونيك مزمنة. حلو، هسه عندنا نوعين من القحة وعرفنا شلون نميز بيناتهم. النوب ايش قايل لك هنا؟ يقول لك الكف كان بي كلاسيفايد، القحة ممكن نصنفها صنفين. اكو عندنا برودكتيف كف، يعني ويت كف، قحة رطبة نسميها احنا بالصيدلية. يعني شنو قحة رطبة؟ بيها بلغم. والنوع الثاني من القحة نون برودكتيف كف، دراي كف، يعني شنو نسميها احنا بالصيدلية؟ قحة جافة ما بيها بلغم، ما بيها. اوكي؟ فانت اي مريض عندك، اي مريض يجيك يقول لك انا عندي قحة، تسأله سؤالين. اول سؤال ايش قد صار لها؟ من تسأله ايش قد صار لها، اذا قال لك اقل من 3 اسابيع هاي قحة حادة، واذا اكثر من 3 اسابيع هاي قحة مزمنة. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني تقول له شنو نوعها؟ هل هي قحة جافة او قحة رطبة؟ لان الكل نوع علاج. واضح؟ ذني اهم سؤالين تسهلين للمريض. اكيد بعدين تسأله هل عندك امراض لو لا، هاي من اختصاصنا احنا. يلا،
يقول لك كلينيكال فيتشر اوف كف. هسه انا المريض هذا من يجيني عنده قحه، اكيد يعني اكو شغلات لازم اميزها، مثلا اللي هو السبيوتم كولر، لون البلغم. اذا اجاني مريض عنده قحه رطبه يعني بيها بلغم، ضروري اعرف لون البلغم. راح تقول لي ليش؟ انا اقول لك ليش. باوع لي ليش. اذا كان البلغم ميوكويد يعني لونه كلير شفاف او لونه ابيض، معناها المريض شنو؟ نو انفكشن، ما عنده اي عدوى. حلو، اذا المريض نقول له انت ما عندك عدوى، اطمئن. اما اذا كان لون البلغم اصفر طوخ او اخضر او براون، بهاي الحاله شنو؟ نقول للمريض انت عندك عدوى. زين، راح تقول لي شنو الفرق؟ انا اقول لك شنو الفرق. المريض اللي ما عنده عدوى هنا انطيه فقط علاج للقحه. اما المريض اللي عنده عدوى، لا عدوى طبعا شنو هنا؟ بكتيريه، ركزوا لي، عدوى بكتيريه، بكتيريال. المريض اللي عنده عدوى بكتيريه هنا لازم انطيه شنو؟ علاج للقحه وانتي بايوتيك اللي هو علاج للبكتيريا. واضح؟ حلو. هاي ما عليكم، هاي التفاصيل بعدين نجيها، بس هاي دا اعطيكم فكره. اذا كان لون البلغم ميوكو بيوريلنت يعني لونه شفاف بس مايل للاصفر، تمام؟ يعني هو شفاف بس بلون اصفر باهت. هذا شنو؟ ممكن شنو لون العدوى؟ فايرال انفكشن. يعني شنو من عدوى؟ هنا عدوى فيروسيه. العدوى الفيروسيه ما تحتاج شيء، بس نعطي علاج للقحه لان الفيروس واحد يروح. حلو. النوع الثالث من البلغم اللي هو هيموبتايسيس. يعني شنو هيموبتايسيس؟ يعني بالبلغم اكو دم. اذا اكو بالبلغم دم فلازم اتاكد من لون البلغم، لان هذا هم ممكن يدلين على مشكله. اذا كان اللون مال البلغم اللي بيه دم روست كولر، يعني لونه نقدر نقول بني مايل للاحمر، اتوقع المريض عنده نيومونيا، التهاب بالرئه. اما اذا كان لون البلغم بينك تنجت يعني لونه زهري، اتوقع المريض عنده شنو؟ عنده ليفت فنتيكولار فيلير، يعني شنو؟ فشل بالبطين الايسر للقلب. شوفوا من لون البلغم لان بي دم ممكن اني يعني اتوقع المشكله اللي عند المريض. اما اذا كان لون البلغم دارك ريد يعني احمر غامق او دم طبيعي، ممكن اتوقع عند المريض عنده كارسينوما، سرطان بالرئه. واضح؟ فاذا اخوان، ملخص هذا الجدول، ما اريد اطول عليكم. اذا مريض عنده قحه وبيها بلغم، فاني ضروري اسال عن لون البلغم. يعني اذا كان لونه ما بي لون فاقول هذا المريض ما عنده عدوى، اعطيه علاج مال القحه وخلاص. اما اذا كان بي لون اصفر او اخضر او براون، هنا عنده عدوى بكتيريه، لازم اعطيه علاج للقحه وعلاج للبكتيريا. اما اذا كان عنده عدوى فيروسيه، عادي هم اعطيه فقط علاج للقحه، هاي تتعالج. اما اذا كان عنده بالبلغم اكو دم، هذا مو يم علاجه، اقول له انا اتعذر ما اقدر اعالجك بالصيدليه، لازم ريفيرال، تروح للدكتور مباشر بوجهك، لان ممكن عندك التهاب رئوي، ممكن عندك فشل بالقلب، ممكن عندك سرطان بالرئه، فهذا مو يمكم ولا يمنا، يم الدكتور. فاليم الدكتور نقول ريفيرال يعني تحويل الحاله الى الطبيب المختص. خوش. زين، احنا شنو العلاجات اللي تعالج القحه؟ اخوان، عندنا 3 انواع من العلاجات. النوع الاول الاكسبكتورانتس. اوكي صحيح. شلون اكسبكتورانتس. اوكي. المقشعات اللي هن ذني شنو؟ المقشعات، هسه ندرسهم. والنوع الثاني اللي هو الانتيتاسيف يعني ذني شنو؟ كابحات القحه نسميه نحن، بعدين اعلمكم شلون يشتغلن. والثالث نوع من الادويه اللي هو الانتي هيستامين.
وذني امثله، مثلا المقشعات مثل هذا الدواء وهذا الدواء، الانتي تصف مثل هذا الدواء وهذا الدواء، الانتي هيستامين مثل هذا الدواء وهذا الدواء وهذا الدواء. اوكي، طبعا هذا الدواء اللي هو الدايفنهيدرامين اللي هو نفسه الارمين، تعرفون الالارمين بالصيدليات مو هو هذا نفسه مال الحساسيه. فاذا عندكم ذن 3 مجاميع من الادويه ضروري تحفظون ادويتهن، راح نجي ندرسهن بالتفصيل. شوفوا كلمه اكسبكتورنت هنا انا تاكدت انه خطا، اكسبكتورنت هنا ذن مضاعفات. اوكي، الاكسبكتورنت اللي هن المقشعات، راح نبلش بمن؟ علاجات القحه. اخوان الاكسبكتورنت علاج قحه رطبه اللي هي ويت كف، واضح؟ الاكسبكتورنت من علاجات القحه الرطبه. فاذا اجاني مريض وهذا المريض عنده قحه بها بلغم، فعلاجه هن ذن المقشعات. مثل من المقشعات؟ مثل دواء الامونيوم كلورايد ودواء الجوافنسين. خوش، يقول لك دواء الجوافنسين should be recommended first line treatment for productive cough wet cough. شوف شو يقول لك. احنا هسه ركزوا وياي، علاجات القحه الرطبه اللي بيها بلغم شنو هن؟ قلنا المقشعات، مثل من؟ مثل دواء الامونيوم كلورايد ودواء الجوافنسين. يقول لك دواء الجوافنسين يعتبر فيرست لاين، يعني خط علاجي اول بعلاج القحه الرطبه. يعني شنو؟ يعني اول ما يجيني مريض يقول لي انا عندي قحه رطبه، اول علاج لازم افكر به هو هذا الجوافنسين، هو هذا الخيار الاول يعتبر بالطب. حلو، حسب هاي كلام المصدر، واضح؟ حلو. المشاكل اللي تسببها هاي الادويه، يقول لك هاي الادويه ممكن تسبب النوزيا ان فوميتنج، غثيان وقيء، ويا من ويا دواء ودواء الامونيوم كلورايد اللي هو هذا اول دواء. اوكي، بينما دواء الجوافنسين يقول لك the side effect not present، ما عنده مشاكل. حلو، اذا هذا الدواء امن، لذلك يعتبر فيرست لاين ببساطه. كملنا. الانتي تصف علاجات القحه، بس يا قحه الجافه اللي هي دراي كف ما بيها بلغم، واضح؟ مثل من الانتي تصف؟ مثل دواء الكودايين ودواء الدكستروميثورفان. زين يابا ذن الادويه هم يسببن مشاكل؟ يقول لك نعم، دواء الكودايين ممكن يسبب كونستيبيشن، امساك، وبعد شي يسبب؟ ممكن يسبب ديبندنس، الاعتماديه. شنو الديبندنس؟ يعني المريض يعتمد على الدواء، خلص الجسم تعود على هذا الدواء، بحيث اذا المريض قطع الدواء ممكن يصير عنده عرق، ممكن يصير عنده قلق، ممكن يصير عنده الم، ممكن يصير عنده تعرق، خير مشاكل يسموها اعراض انسحابيه. تمام؟ الديبندنس شايفين نقدر نقول قريب على الادمان، هيك الفكره مالته. انا كل يوميه اذكركم بشغله وانتم طلاب تمريض والمفروض سامعيها. شايفين يقولوا لك اكو ناس يكبسلون بدول القحه؟ شايفين هاي المقوله لو لا؟ سامعيها لو لا؟ يقول لك دول القحه يكبسلون بيه. شلون يكبسلون؟ هاي الماده موجوده ببعض ادويه القحه. هاي الماده من تشربها صح تخدرك، اوكي، تعطيك نوع من السكر نقدر نقول، يعني ما اعرف الشعور انا بالضبط، لكن شو تسوي؟ تسوي ديبندنس عند هذا المكبسل، يتعود عليها، يقوم لازم كل يوم ياخذها. هاي خصوصا اذا استخدمها فتره طويله، كل يوم لازم ياخذها، كل يوم لازم ياخذها، بس يقطعها يجي قلق، الم، تعب، كذا. واضح؟ فلهالسبب احنا بعض ادويه القحه ما نبيعها بالصيدليه الا وصفه. ليش؟ لان بيها هاي الماده. احس حكيته هواي بس اوكي، انتم يعني هذا مو كله مطلوب منكم. اما دواء الدكستروميثورفان لا، هذا فيور سايد افكت، مشاكله اقل، امن كلش. واضح؟ حتى امن للحامل. هذا الدواء امن فور سيف، يعني امن فور بريجنانسي، امن للحوامل. حلو. نيجي الى الموانع. هاي الادويه شو وقت ممنوع انطيها؟ يقول لك the use of cough suppressants، هن ذني يسمون cough suppressants contain codeine.
should be avoided in children less than 18 سنة. يعني هذا الدواء الكوداين لازم ما ننطيه للأطفال الأقل من 18 سنة. واضح؟ بينما هذا الدواء الدكستروميثورفان لازم نتجنبه للأشخاص الأقل من 6 سنوات. حلو. يعني هذا دواء الكوداين لازم أنطيه من 18 سنة فما فوق، ودواء الدكستروميثورفان لازم أعطيه من 6 سنوات فما فوق. واضح. نجي لمن؟ إلى السيزونال هاي أوكي سيزونال ألرجيك راينايتس اللي هو التهاب الأنف التحسسي. يا بزين شنو هو التهاب الأنف التحسسي؟ اخوان ببساطة يعني التهاب يصير بالأنف. شنو سببه؟ سببه غبار، مثلا غبار، أو مثلا حبوب لقاح. شايفين واحد تصير عنده حساسية موسمية بشهر الرابع وتلقي ظل يعطس ويقحقح. ليش؟ لأن صار تحسس الأنف مالته، هو هذا يسموه التهاب الأنف التحسسي. بعد ممكن وبر الحيوانات، واحد عنده بزونة بالبيت بس اشتم الوبر مالتها قبل ظل يعطس. ليش؟ صار عنده تحسس. وللعلم الحساسية شو تكون؟ سيزونال، يعني موسمية، مو على طول السنة، وإنما يعني فترة محددة من السنة. مثلا بالشهر الرابع غالبا الناس يصير عندها حساسية، هاي نقصتها. شوف شو يقول لك؟ يقول لك الالرجيك راينايتس التهاب الأنف التحسسي يكون مصحوب بشنو؟ اتشي ووتري ايز، يعني شنو؟ العيون تدمع وبيهن حكة، اتشي يعني حكة. بعد راني نوز يعني السيلان بالأنف، تلقى خشمه يجري. بعد نون برودكتيف كف، يعني قحة ما بيها بلغم، يعني أقصد قحة جافة. حلو. بعد الأعراض بعد مثل من؟ يقول لك هذا نازل اتش يعني حكة بالأنف. حلو. بعد سنيز عطاس، تلقي يعطس. بعد رينوريا هو سيلان بالأنف، جاي عيدهن. نازل كونجستشن احتقان بالأنف. كل ذني هن يشيرن إلى أن المريض عنده التهاب أنف تحسسي. يقول لك for this reason، ركز لي، the symptoms of allergic rhinitis may be confused with that of common cold. اخوان الالرجيك راينايتس هذا مرض اللي هو الالتهاب الأنف التحسسي، والكومن كولد نزلة البرد هم مرض. الأعراض مالتهن يتشابهن. تخيلوا اثنيناتن ذن الأمراض يصير بيهن عطاس عند المريض، يصير بيهن سيلان بالأنف عند المريض، يصير بيهن احتقان بالأنف. فأنت ممكن تخربط بيناتهن، فتحتاج مقارنة. فالدكتور مالتكم الله ينطيه الصحة والعافية جايب لكم مقارنة. شنو هاي المقارنة؟ يقول لك differential diagnosis between allergic rhinitis and common cold. تعالوا خلينا نسوي مقارنة بين الالرجيك راينايتس التهاب الأنف التحسسي وبين نزلة البرد. أول شيء يقول لك بالالتهاب الأنف التحسسي ocular symptom presents، يعني تلقي المريض عنده أعراض بالعين، مثلا حكة بالعين، عيونه تدمع. بينما بنزلة البرد usually no ocular symptom، ما عنده مشاكل بالعين. حلو، هاي نقطة واضحة. بعد يقول لك بالالتهاب مال التحسسي symptoms continue for several weeks، هنا الأعراض تستمر لعدة أسابيع، بينما هنا الأعراض من 4 أيام إلى عدة أيام، يعني ممكن من 4 أيام إلى أسبوع. واضح؟ وتختفي الأعراض. يقول لك هنا الأعراض occur at the same time each year، يعني تحصل بنفس الوقت كل سنة. ليش سموها موسمية؟ لأن مثلا كل سنة بشهر الرابع، تمام، تصير عند بعض الأشخاص هاي الحساسية. ليش؟ مثلا بسبب حبوب اللقاح، أن الأسهال بلشت تتفتح وهكذا، لذلك سموها موسمية. بينما الكومون كولد يقول لك كان occur at any time of the year، هاي نزلة البرد ممكن تصير بأي وقت من السنة، بس أكثر شي وين؟ in winter month، بالشتاء. only affect isolated individual، تأثر شنو؟
فقط على أشخاص معينين. يعني أنا أقول لكم مثلا شخص تعرض لغبار، أو شخص تعرض لحبوب لقاح، هم ذول اللي ينصابون بمن؟ بالالرجيك راينايتس. بينما الكومون كولد يقول لك affects other family members. هنا الشخص الواحد ممكن يعدي باقي أفراد العائلة كلهم. واضح؟ and may common within the community، وممكن حتى تنتقل بين من؟ بين أفراد المجتمع نفسهم، خصوصا بالأماكن المزدحمة. واضح؟ ليش؟ لأن هو طبعا هم سبب الفيروس هذا. هذا سبب الفيروس، بينما هذا شنو سببه؟ يعني أكثر شيء غبار، حبوب لقاح، يعني مهيجات. يقول لك drug used to treat seasonal allergic rhinitis. زين احنا شلون نعالج الالتهاب الأنف التحسسي؟ شلون نعالجه؟ ببساطة عندك 3 مجاميع من الأدوية اللي هي الكورتيكوستيرويدز والكروموغلايكيت والأنتي هستامين. زين اوكي، ذن الأدوية شلون يشتغلن؟ أول شيء الكورتيكوستيرويد مثل دواء البيتاميثازون، دواء البوديسونايد، الفلوتيكازون والموميتازون، ذني 4. بينما هاي المجموعة شنو أدويتها؟ دواء الصوديوم كروموغلايكيت ودواء النيدوكروميل صوديوم. بينما الانتي هستامين مثل اللي هي كلورفينرامين. طبعا هنا سبيل غلط، شوفوا كلورفينرامين، هنا كلورفينرامين. المهم سايكليزين والدايفينهيدرامين، هذا الصحيح. اوكي، اللي هو هذا نفس الالرمين. ذن كلهن نستخدمهن شنو؟ حتى يوخرن الحساسيه. يسالني طالب يقول لي يابا بلا زحمه، هي الحساسيه شلون تصير؟ وذن الادويه شلون يعالجنها؟ تعال اعطيكم فكره. هون اكو عندنا خلايا بجسمنا، هاي الخلايا اسمها ماست سيل، اذا ترجموها تطلع الخلايا البدينه. هاي الخلايا بيها ماده اسمها الهستامين. شوفوا هاي الماده، شو اسمها هاي الماده؟ اسمها الهستامين. هسه انا اللي احصرها هنا شو جان؟ اوكي، الهستامين. هذا الهستامين شو يسبب لنا؟ تخيلوا، يلا هذا الهستامين شو يسبب لنا؟ يسبب لنا عطاس، يسبب لنا احتقان بالانف، يسبب لنا سيلان، يسبب لنا دموع انه من العين، يسبب لنا انخفاض بالضغط، يسبب لنا احمرار بالوجه. شوفوا هذا كله هو هذا الهستامين. حلو، زين هذا شو وقت يطلع الهستامين؟ لنفرض هذا المريض تعرض الغبار، اشتمله غبار او حبوب لقاح او وبر حيوانات، كلهن ذبني شنو؟ سبب له تهيج. هذا التهيج تدرون ايش راح يسوي؟ راح يروح يفجر هاي الخلايا البدينه. من تتفجر الخلايا البدينه راح يطلع الهستامين، يطلع لهم الهستامين لبرا. من يطلع الهستامين لبرا يسوي ذن المشاكل كلهن، عطاس، احتقان، سيلان، دموع، احمرار، كلها بسبب هذا الهستامين. زين هاي الادويه ايش راح تسوي؟ وحده ادويه الكورتيكوستيرويد، هاي الادويه تقلل الالتهاب، ومو بس هاي، يعني تسوي لنا عمليه معينه تمنع تفجير هاي الماسيل، وبالتالي بعد الهستامين ما يطلع. حلو. بعد الكروموغلايكيت، هاي الادويه تدرون شو تسوي؟ يعني تمنع المواد اللي تسبب الحساسيه، يعني ما تخلي الهستامين يطلع. هاي دا احكي لكم ببساطه لان هاي الحكي بيها هواي. اما ادويه الانتي هستامين تدرون هاي الادويه شو تسوي؟ انا اقول لكم هاي الادويه شغلها كلش حلو. الهستامين اذا طلع الهستامين وبعد ما قدرنا نسيطر عليه، ننطح هاي الادويه الانتي هستامين. تدرون هاي الادويه شو تسوي؟ وين يشتغل الهستامين؟ تقفل المكان اللي يشتغل عليه. مثلا الهستامين يجي بالخشم يقعد بهذا المكان، هاي الادويه الانتي هستامين تقفل هذا المكان. من يجي الهستامين يلقى المكان مقفول بعد ما يسوي شيء بالخشم. واضح؟ مثلا بالاوعيه الدمويه هذا المكان اللي يقعد عليه الهستامين، هاي الادويه تجي تقفل هذا المكان، تقفله. يجي الهستامين يلقى المكان مقفول بعد ما يقدر يسوي توسع بالاوعيه الدمويه، فما يصير احمرار، وهكذا. اذا هاي الادويه الانتي هستامين تقفل المكان
الذي يعمل عليه الهستامين. واضح؟ حلو. المن نجي هاي المجموعة راح نجي نشرحها هنا. يقول لك أدوية الأنتي هستامين، هاي الأدوية تقسم إلى مجموعتين. المجموعة الأولى تكون سيديتيف يعني تسبب نعاس، والمجموعة الثانية نون سيديتيف ما تسبب نعاس. مثل من الأدوية اللي تسبب نعاس؟ مثل الكلورفينرامين، السايكليزين، والدايفنهيدرامين اللي هو الألرمين. لها سبب من نعطي الألرمين بالصيدليات لأن يسبب نعاس. أوكي. بعد المجموعة الثانية اللي هي ما تسبب نعاس، مثل من؟ مثل الستريزين، ليفوستريزين، لوراتيدين، ديسلوراتيدين، فيكسوفينادين. دن الأدوية يكون less sedation، يسبب النعاس أقل أو ممكن ما يسببه. حلو. زين هاي المجموعة الأولى ليش تسبب نعاس؟ لأن توصل للبرين، تأثر على الدماغ فتسبب نعاس، بينما المجموعة الثانية ما تعول للدماغ. هي هاي الفكرة. خلينا نشوف استخدامات هاي الأدوية. احنا حكينا بعض استخداماتها فوق، مثلا تستخدم بعلاج القحة، ممكن تستخدم بعلاج الالرجيك راينايتس. زين بعد شنو استخداماتها؟ يقول لك اما ننطيها اورال عن طريق الفم، واما ننطيها بشكل حقن. زين شو وقت نعطيها عن طريق الفم؟ يقول لك تعطيها عن طريق الفم اذا نريد نعالج اليورتيكاريا اللي هي الطفح الجلدي، او نعالج الحكة، او نعالج الانسكت بايتس اند ستينكس، يعني نعالج الاسعات وقرصات الحشرات، لان من يقرصك حشرة تتحسس، تعطي هاي الادوية حتى تعالج الحساسية. او شنو نستخدم هاي الادوية بعلاج الدراج الرجيز، حساسية الادوية. شايفين مريض من تعطي دواء ورا شوية يتحسس من الدواء يصير جسمه احمر كذا، شلون نعالجه؟ ننطي هاي الادوية. حلو. مثل من؟ مثل السينرازين، سايكليزين، بروميتازين. يقول لك ذن الادوية نستخدم النوزيا اند فوميتنج. اوكي. الانجكشن، الحقن. شو وقت هاي الادوية ننطيها بشكل حقن؟ يقول لك هاي الادوية ننطيها بشكل حقن in the emergency، بالحالات الطارئة. مثل من الحالات الطارئة؟ مثل الانافايلكسيس. شنو هي الانافايلكسيس؟ انا جايب صورة، مو خليني اشوفها. وين الصورة؟ هاي الصورة. شوفوا اخوان هاي الصورة، عفوا خلوا هاي الصورة هنا واجيب لكم الصورة الثانية. سوري وين الصورة؟ ليش هيك؟ هاي الصورة الثانية. ليش هيك؟ ليش؟ اخوان الانافايلكسيس هاي هي حساسية شديدة. حساسية شنو؟ شديدة، بحيث المريض شو يصير عنده؟ يصير المريض عنده صعوبة بالتنفس. بعد شو يصير عنده؟ تورم بالوجه. تورم بالوجه، اللسان. باعوا المريض شلون متورم وجهه. بعد شو يصير عنده؟ يصير عنده انخفاض بضغط الدم. بعد شو يصير عنده؟ يصير عنده طفح جلدي. واضح؟ هذا شوي ما مبين هنا طفح جلدي، لكن بالواقع يصير عنده. هاي حالات خطيرة ممكن تموت الإنسان. زين شلون نعالجها؟ نعالجها ننطي هاي الأدوية الأنتي هستامين عن طريق الوريد IV. بعد ايش ننطي؟ ننطي دواء الأدرينالين 2. واضح؟ زين راح تقول لي اوكي زين ذن الأدوية شو يسوون؟ واحد. قلت له دواء الأدرينالين من ننطيه راح يروح يوسع له القصبات الهوائية فيعالج لنا صعوبة التنفس. كذلك دواء الأدرينالين يروح يرفع لي ضغط الدم فيعالج لنا انخفاض ضغط الدم. اوكي كملنا. زين هاي الأدوية الأنتي هستامين من ننطيها ايش راح تسوي؟ اخوان هاي الأدوية من ننطيها راح تروح تمنع الهستامين، فبالتالي التورم يروح. من تمنع الهستامين الطفح الجلدي يروح. واضح؟ لأن قلنا احنا الهستامين شو يسبب لنا؟ احمرار بالوجه وطفح جلدي. لذلك هالأدوية اثنيناتهن ينطوهن للمريض، سواء مجموعة الأنتي هستامين أو دواء الأدرينالين. بعد يقول لك هاي الأدوية كذلك اثنيناتهن ننطيهن للمريض اللي عنده أنجيو إديما. هذا هم تحسس شديد بحيث يصير ورم بيمن، شوف بالحلق وبالوجه، وهاي هم حالة خطيرة. ايش ننطيها؟ هم نعطيها أدرينالين ونعطيها أحد أدوية الأنتي هستامين، مثلا يعطون ألرمين. واضح؟
يسالني طالب يقول لي شنو سبب هاي الحساسيه الشديده؟ حسب مثلا جيت اعطيت دواء للمريض وطلع يتحسس من عنده وصار هاي المشكله. شلون تعالج هاي المشكله؟ تعالجها بذن الدوائين. حلو. المشاكل مال هاي الادويه، يقول لك هاي الادويه ممكن تسبب لنا يورينري ريتنشن، احتباس بالبول، وممكن تسبب لنا جلوكوما. جلوكوما اللي هي يعني اكو ماي بالعين وارتفاع ضغط وكذا، هاي مشاكل تصيب العين. تاخذوها ما تاخذوها انتم ما طلعوا صيدله، اوكي بالتفصيل ماخذيها بالمرحله الرابعه. وبروستاتيك هايبرتروفي، تضخم بالبروستات، يورينري ريتنشن، جلوكوما. ذول المرضى اللي عندهم هاي المشاكل كوندرا انتيكيتد، ممنوع نعطيهم ادويه الانتي هيستامين. اتمنى صارت واضحه والملزمه كلش سهله. اخوان للمعلومه هذا الشرح شوفوه هو نفسه الالرجيك راينايتس. خاف واحد يسالكم يقول لك الالرجيك راينايتس التهاب الانف التحسس شلون يصير؟ هو هيك يصير، يطلع الهستامين ويسبب له هاي المشاكل اللي ذكرناها ناكلها. فيعني وعرفنا الادويه شلون تعالج هذا المرض.